طبيب خرج من غرفة العملية وهو يبكي بشدة، ولما عرفوا السبب كانت المفاجأة. ولكن إذا كنت مسلما ادعمنا بإعجاب لنعرف عدد المسلمين في هذا الفيديو، ولا تنسى أن تصلي على النبي في كومنت. دخل الجراح سعيد إلى المستشفى بعد أن تم استدعاؤه على عاجل لإجراء عملية فورية لإحدى المرضى. لبى النداء بأسرع ما يمكن، وحضر إلى المستشفى وبدل ثيابه واغتسل استعدادا لإجراء العملية. قبل أن يدخل إلى غرفة العملية وجد والد المريض يدرع الممر جيئة وذهابا، وعلامات الغضب بادية على وجهه. وما أن رأى الطبيب حتى صرخ في وجهه قائلا: على ما كل هذا التأخير يا دكتور؟ ألا تدرك أن حياة ابنتي في خطر؟ ابتسم الطبيب برفق وقال: أنا آسف يا أخي، فلم أكن في المستشفى، وقد حضرت حالما تلقيت النداء وبأسرع ما يمكنني، والآن أرجوك أن تهدأ وتدعني أقوم بعملي، وكن على ثقة أن ابنك سيكون في رعاية الله وأيادي أمينة. لم تهدأ ثورة الأب وقال للطبيب: أهدأ، ما أبردك يا أخي؟ لو كانت حياة ابنك على المحك هل كنت ستهدأ؟ سامحك الله، ماذا لو مات ولدك؟ ماذا ستفعل؟ ابتسم الطبيب وقال: أقول قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إن لله وإن إليه راجعون، وهل للمؤمن غيرها؟ يا أخي، الطبيب لا يطيل عمرا ولا يقصره، والأعمار بيد الله، ونحن سنبذل كل جهدنا لإنقاذه، ولكن الوضع خطير جدا، وإن حصل شيء فيجب أن تقول إن لله وإن إليه راجعون. اتق الله واذهب إلى مصلى المستشفى وصل وادع الله أن ينجي ولدك. هز الأب كتفه ساخرا وقال: ما أسهل الموعظة عندما تمس شخصا آخر لا يمت لك بصلة. دخل الطبيب إلى غرفة العمليات واستغرقت العملية عدة ساعات. خرج بعدها الطبيب على عجل وقال لوالد المريض: أبشر يا أخي، فقد نجحت العملية تماما، والحمد لله، سيكون ابنك بخير. والآن اعذرني، فيجب أن أسرع بالذهاب فورا، وستشرح لك الممرضة الحالة بالتفصيل. حاول الأب أن يوجه للطبيب أسئلة أخرى، ولكنه انصرف على عجل. انتظر الأب دقائق حتى خرج ابنه من غرفة العمليات ومعه الممرضة، فقال لها الأب: ما بال هذا الطبيب المغرور؟ لم ينتظر دقائق حتى أسأله عن تفاصيل حالة ولدي. فجأة انتابت الممرضة بالبكاء وقالت له: لقد توفي ابن الدكتور سعيد يوم أمس على إثر حادثة، وقد كان يستعد لمراسم الدفن عندما اتصلنا به للحضور فورا، لأنه ليس لدينا جراح غيره، وها هو قد ذهب مسرعا لمراسم الدفن، وهو قد ترك حزنه على ولده كي ينقذ حياة ولده. إن لله وإن إليه راجعون. وإليكم أعزائي المشاهدين قصة أخرى للعبرة والموعظة، أرجو أن تنال إعجابكم. قصة طويلة ولكن فيها عبرة جميلة، ستخسر الكثير إن لم تقرأها. يحكى أن امرأة عجوزا مقعدة كانت تعيش مع ابنها الوحيد وزوجته التي لم تتوانى يوما عن إيذائها وتعذيبها سواء بالكلمات أو بالصوت 3 سنوات كاملة، وهي تعاني من بطش هذه الكلة دون أن تشكوها عند ابنها خوفا على زواجه من الخراب والتحجج عنده بأعذار واهية كلما سألها عن الكلمات التي تغطي وجهها. ويوما بعد يوم كلما صمتت تلك العجوز عن أذى الزوجة كلما ازدادت هذه الأخيرة بطشا وتجبرا، إلى أن استقبلت يوما زوجها باكية مدعية أن صحتها لم تعد تتحمل مداراة والدته المريضة، وأن صبرها نفد،
ولم تعد تتحمل وقاحة أمه معها، لذا طلبت منه وضعها بدار العجزة، رغم أن العجوز المسكينة لم تسئ لها يوما، بل على العكس تماما، هي التي كانت تشتمها وتضربها وتحرمها من الطعام والشراب. اعترض الابن بشدة وغضب من زوجته غضبا شديدا، لكن غضبه سرعان ما تلاشى وهو يسمع منها الخبر الذي لطالما حلم به. انفرجت أساريره من خبر حملها، مما جعل الزوجة تستغل هذه النقطة لصالحها وتخيره بينها وجنينها الذي تحمله وبين أمه، ليختار الزوج بعد تردد زوجته وابنه على أمه التي كان لها الفضل في كونه رجلا الآن. يا بني، أتعلم كم سهرت الليالي وتجرعت المآسي وأحرقت الأماني وذرفت الآلام وضحيت بما غالي فقط من أجل أن تحيا في الأعالي؟ أبعد كل هذا يكون هذا حالي؟ وآه منك يا فلة كبدي. قال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما، وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. انتزع الشيطان عاطفة الابن تجاه أمه لدرجة أنه تركها في الدار غير آبه بدموعها ولا بتوسلاتها له ألا يفعل. مرت الأيام والابن لا يوفر جهدا في تدليل زوجته وغمرها بحنانه وحبه، وخلال هذه الأيام لم يزر أمه، وإنما اكتفى بالسؤال عنها عبر الهاتف فقط. وفي أحد الأيام تلقى الابن اتصالا ليفجع بموت والد زوجته، وبعد مرور أيام العزاء فوجئ بزوجته تطلب منه أخذ والدتها للعيش معهم. وحين رفض الزوج تصنعت الألم ووضعت يدها على بطنها ليوافق الزوج مرغما خوفا على ابنه. مرت الأيام وضيق الزوج يزداد يوما بعد يوم، وهو يرى زوجته تهتم بأمها وتبرها، وطيف أمه يرافقه ليلا نهارا، وذكريات قديمة تمر بمخيلته مسببة له الأرق، حضن دافئ يحتضن جسده الصغير لينام، ولمسات حانية تعبث بشعره، يد باردة على جبهته لتستشعر حرارته، وهمسات حالونة مختنقة. ليت المرض كان في أنا بدلا عنه. كان مستلقيا في الغرفة وحيدا، فزوجته في غرفة أمها كالعادة، تلك الغرفة التي كانت لأمه سابقا. منذ ساعة وهو يحاول النوم، غير أن النوم مجافي، فلم يتذوقه منذ أن وضع أمه في دار العجزة. وقف واتجه ناحية الطاولة الصغيرة الموضوعة بجانب السرير، وبدأ بالبحث فيها عله يجد حبوب النوم. لفت انتباهه ظرف صغير، فتحه وقرأ الورقة التي بداخله، والتي كانت بمثابة الصاعقة التي نزلت على رأسه وجعلته يستيقظ من السبات الذي كان فيه، وأزالت الغشاوة عن عينيه. اتجه إلى حيث زوجته ووالدتها، وعيناه تشتعلان غضبا، وضربها وطلقها وطردها وأمها شر طردا، ليخرج بعدها هائما على وجهه باحثا عن أمه التي تخلى عنها من أجل كذبة. نعم، كذبة، فزوجته لم تكن حاملا لأنها عاقل. وقف أمام غرفتها في الدار وهو يلهث غير قادر على مواجهتها بعد ما فعله. تشجع بعد دقائق وفتح الباب بهدوء، وأطل برأسه من الفتحة الضيقة. كانت تجلس على سرير تحمل مصحفا بيدها وترتل بصوت خاشع ودموعها تغطي وجهها. لم يحتمل أكثر، دفع الباب بقوة وركض ناحيتها جاثية على ركبته،
مقبلا قدميها بحرقة طالبا السماح. انتفضت الأم من تدلل ابنها واحتضنته بقوة وهي تقول: أنا لم أغضب منك يوما حتى أسامحك يا بني، بل كنت أدعو الله دائما أن يسعدك ويوفقك في حياتك. سالت دموع الابن تأثرا بعدما فعله بها تهتم لأمره وتدعو له بالخير. لقد كاد بغبائه أن يفقد أجمل شيء في الحياة الدنيا ألا وهي الأم، وكاد يفقد أغلى شيء في الآخرة ألا وهي الجنة، فالجنة تحت أقدام الأمهات. أخرج أمه من الدار وانتقل للعيش معها في شقة جديدة، تاركا القديمة وذكرياتها المؤلمة. تصادق مع ابن جاره وحكى له قصته، فتعاطف معه الجار وعرض عليه أخته الجميلة الطيبة، فتزوجها، وبها عوضه الله عن الأولى، حيث كانت نعم الزوجة له ونعم البنت لأمه ونعم الأم لأطفاله الذين رزق بهم، فعاش بسعادة بين عائلته. قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. شكرا لكم على متابعة الفيديو.